سيناب. هنا استمارة المعلومات. إخواني أخواتي، أريد منكم أن تملأوا معلومات صحيحة، لأننا هنا نتعامل مع بنك، مع أموال، مع قانون يؤطر كل هذه العملية. إذن لا تتلاعب أرجوك. هنا سوف نضع المعلومات الموجودة على البطاقة. نضع الاسم، اللقب، تاريخ الميلاد. إذا كان عمرك أقل من 18 سنة فهذا الأمر لا يهمك، يجب أن يكون سنك 18 فما فوق. يجب وضع الإيميل. هنا سوف يراسلونك للحصول على بطاقة التعريف. يجب أن ترسل لهم بطاقة تعريف أو جواز سفر لكي يتأكدوا من الهوية. أنصح باستعمال جواز سفر، لأنه ليس عند الضغط على تيرميني سوف يراسلونك بالبطاقة. سوف يتأكدون من المعلومات الموجودة هنا والموجودة على البطاقة. إذن يجب أن تضع معلومات صحيحة. وضع البلد، الجزائر. العنوان الصحيح. هنا يجب أن تضع العنوان الموجود على بطاقة تعريف. سوف أضع معلومات عشوائية أنا. بوستال كود، رقم الهاتف. هاتف الجوال غير ضروري. أما هنا سوف تضع المعلومات للعنوان الذي تريد أن يراسلونك بالبطاقة فيه. إذا كان نفس العنوان الموجود هنا فلا بأس، لا تضع المعلومات مرتين. ننتقل إلى الخطوة الثانية. هنا سوف يطلبون منك وضع رقم سري زائد إيميل الذي اخترته. سوف تحتاج هذه المعلومات في الدخول إلى حسابك لبايونير. هنا سوف تحتاج الرقم السري. نضع رقم سري قوي حتى نتجنب البريد فورسينج وكل أعمال القرصنة. ويجب عليك أن تتذكر هذه المعلومات، لأن البطاقة سوف تصلك بعد شهر. إذا نسيت المعلومات فلن تحصل على البطاقة أبدا. يجب أن تتذكر هذا الرقم السري زائد الإيميل. وضع السؤال السري، الإجابة دائما بعشوائية، لكن يجب أن تتذكرها دائما. إذن هنا سوف تضع معلومات بطاقة تعريف التي وضعتها. وضعنا بطاقة تعريف وطنية، الاسم الموجود عليها زائد رقم البطاقة. نوافق على البنود. عند الضغط على فينيش سوف يراسلونك برسالة في إيميلك. سوف تستغرق 3 أيام، يوم 4 أيام إلى يوم واحد. سوف أريكم الرسالة التي وصلتني أنا بعد قليل. إذن الرسالة الأولى التي ستتلقاها هي هذه الرسالة: أكملت التسجيل وأنت في المرحلة الثانية. بعد ذلك سوف تتلقى رسالة بعد هذه الرسالة. هي هنا سوف يطلبون منك رفع بطاقة الهوية. سوف تضغط على اللينك الموجود هنا، هذا هو. سوف تتوجه إلى هذه الصفحة. هنا سوف تعمل سكان للواجهة الأولى لبطاقة التعريف الموجود فيها الاسم والصورة، وتضعها هنا. تختار بطاقة تعريف
تختار الواجهة الأولى للصورة، ثم تعمل سكان للواجهة الخلفية للبطاقة وتضعها هنا. إذن هناك وجهين، وجه أول ووجه ثاني، أو يمكنك وضع الوجهين، يمكنك أن تضعهما في البانت وتضع الصورة الأولى مع الصورة الثانية وتضعها هنا مباشرة، وفي الخانة الثانية تضع جواز سفر أو شهادة سياقة وتضعها هنا. إذا يجب أن تضع الصورة الأولى فقط، هي المهمة، وتضغط على Upload. بعد رفعك لمعلومات بطاقة تعريف أو جواز سفر سوف تتلقى رسالة ثالثة وهي الأخيرة. إذن الرسالة الثالثة هي هذه هنا: Congratulations، لقد تم الموافقة على طلبك للرسالة، ما عليك الانتظار سوى إلى شهر إلى 20 يوم حتى تصلك البطاقة، وننتقل إلى المرحلة الأخرى حيث أريك كيف سوف تفعل بطاقتك. إذا ندخل إلى الحساب بايونير، ندخل المعلومات الخاصة بنا، هذا هو حسابك على بايونير، سوف تجده على هذا الشكل. إذا تسجلت من الرابط الموجود تحت هذا الفيديو، سوف عندما تذهب إلى سيرفيس سوف تجد US Payment Service، وهو الحساب الأمريكي في الولايات المتحدة الأمريكية. أما إذا تسجلت من رابط الأفيلييت فوجب عليك مراسلة الشركة لكي تحصل على هذه الخدمة، وهذا الأمر الذي سوف أشرحه كيف تراسل الشركة. لذا فأنا أنصح مباشرة التسجيل من الرابط الموجود تحت الفيديو لكي تحصل على الحساب البنكي الأمريكي. إذا ندخل إلى حساب في الولايات المتحدة الأمريكية، هذا هو اسم البنك وهذا هو عنوان البنك. إذا ذهبت إلى الولايات المتحدة الأمريكية يمكنك التوجه إلى هذا العنوان واستخراج الشيك الخاص بك. إذن هذا هو الرقم الخاص بحسابك في الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا هو الروتين نمبر الخاص بسكان الولايات المتحدة الأمريكية. أريد أن أشير إلى أن الحساب الأمريكي يمكنك الحصول عليه فقط بالتسجيل عبر الرابط الموجود أسفل هذا الفيديو، وبعد وصول الرسالة الثالثة التي تخبرك بالموافقة على طلبك للبطاقة الائتمانية. إذن بعد وصول البطاقة إلى منزلك سوف تجد معها مجموعة من البيانات، الرقم الخاص بالبطاقة بالإضافة إلى مجموعة من المعلومات. وجب عليك الآن تفعيل هذه البطاقة لكي تصبح صالحة للاستعمال. إذن تتوجه إلى موقع بايونير ثم Activate your card، تدخل معلومات حسابك على بايونير، عند دخولك إلى حسابك سوف تلاحظ أن بطاقتك ليست مفعلة بعد. لتفعيلها نضغط على هذا الرابط. الآن وجب عليك فقط إدخال المعلومات الموجودة على البطاقة والتي سوف تجدها أيضا في الرسالة المرفوقة بها، وتضغط على Activate. السؤال المطروح الآن هو كيفية شحن الحساب الأمريكي وبذلك شحن بطاقة بايونير. لهذا الغرض سوف نتوجه إلى Load Money to Card. هنا ندخل معلومات البطاقة الائتمانية الخاصة بك،
نختار المبلغ الذي نريد أن نحوله، في هذه الحالة $50. reason to load، نختار سبب إرسال أموال. هنا سوف تختار من سيتحمل رسوم إرسال الأموال إلى الحساب الأمريكي. هل أنت من سوف تتحمل رسوم أم الشخص المستقبل؟ في هذه الحالة هو حسابك البنكي في الولايات المتحدة الأمريكية. نضغط على continue. هنا سوف نتأكد من المعلومات، رقم البطاقة والمبلغ المحول. في هذه الخانة سوف تدخل معلومات حسابك البنكي بالعملة الصعبة الذي يوجد في بلدك. مثلا في الجزائر يمكنك فتح حساب مع بنك الوطني الجزائري أو بنك التنمية المحلية BDL. أما في المغرب وتونس يوجد سوسيتي جينيرال توفر لك بطاقة ماي إي كارد، يمكنك من خلالها الشراء عبر الإنترنت. تضع معلومات الحساب البنكي هنا وتحول الأموال عند الضغط على Pay Now. إذا لم تكن تمتلك حساب بنكي في بلدك يمكنك أيضا إرسال أموال عبر DHL الموجودة في كل بلدان تقريبا. سوف تذهب إلى الشركة وتطلب منهم إرسال أموال إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وسوف يقومون هم بعملية ملء الحساب. وهنا يمكنك شراء عدة أشياء من الإنترنت عند ملء الحساب البنكي. إذن في حالة تسجيلك من رابط الأفيليت فإنك لن تحصل على الحساب البنكي الأمريكي، لهذا سوف تراسل الشركة لكي تطلب منهم الحصول على هذا الحساب. لهذا الغرض نتوجه إلى موقع بايونير، دائما نتوجه إلى Support Center، اتصالات الجزائر. إذن هذه هي الصفحة، نتوجه إلى Contact Form. إذن هنا سوف تضع المعلومات الخاصة بك، اسمك، الإيميل الذي وضعته في بايونير. هنا إذا كانت قد وصلتك البطاقة سوف تضع هنا وي، في حالة إذا لم تصلك سوف تضع نو. إذا وصلت ستضع 4 أرقام الأخيرة من البطاقة هنا. هنا سوف يطلبون منك مع أي شركة تتعامل. في هذه الحالة سوف نضع أوردر البلد الجزائر. هنا سوف نختار لا يوجد عندك فقط الإنجليزية، نختار الصينية، الإنجليزية طبعا. هنا سوف تختار نوع الطلب. هنا نحتاج إلى US Payment Service، نختار US Payment Service، وفي سؤال نختار Other Question. وهنا سوف تضع طلبك للحصول على الحساب البنكي الأمريكي. لا تقل لهم أريد حساب بنكي، ضع أريد الحصول على US Payment Service. هكذا وضع الطلب هنا واضغط على Submit.
هناك حالة أخرى سوف تحتاج فيها إلى هذه الصفحة، وهي في حالة إرسالك لبطاقة الهوية ولم تتوصل بالرسالة الثالثة بعد أسبوع. فمن المفروض عند إرسال بطاقتك الوطنية أو جواز سفر ستصلك رسالة الموافقة على البطاقة بعد أسبوع. في حالة عدم وصول الرسالة بعد أسبوع سوف تأتي إلى هذه الصفحة، تملأ نفس المعلومات هنا، تضع لم تأتيني البطاقة، نترك المعلومات هنا كما هي. هنا سوف تضع card shipping، وهنا نتركها other question، وسوف تكتب لهم أنني رفعت بطاقة الهوية في التاريخ كذا وكذا ولم تصلني رسالة الموافقة. سوف تحصل على إجابة على أكثر تقدير يومين. سوف يجيبونك ويقولون لك لقد أرسلنا طلبك إلى الشركة، وبعد 3 أيام سوف تأتيك الرسالة الثالثة ويقولون لك متى تصلك البطاقة. أظن أني شرحت كل الخطوات. إلى هنا نأتي إلى نهاية الفيديو. أي استفسار أو مشكل ضع تعليق تحت هذا الفيديو وسوف أجيب على كافة الأسئلة إن شاء الله. لا تنسى أن تضغط على لايك والمشاركة إذا أعجبتك هذه الحلقة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى فيديوهات أخرى إن شاء الله.